مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وبصحة وبعافية. حبايبي اعذروني هالفترة ما منزلة vlog، والله مريضة كلش كلش. توني يلا صحصحت وطلعت الشمس، وبناء على طلب البنات قالوا ننزلون فلوجات بعد عن هذا المحل اللي اسمه جراتس. وهسه اجينا اليوم للمحل ونشوف شنو اكو عروض وشنو منزلين منتجات. تعالوا وياي ندخل ونشوف. Gel oğlum. O ne? Onun bir. نجي هنا على الأصوات. نسوي عروض عليهم السعر. السعر 48، مسوي 39. هاي الماركة حلوة مال الأصباغ، أنا دائما أخذ منها الشعر، يمتع بالشعر. هذه بنات خذوا لها سكري اللي بتركيا. واللي شعرها طويل وحابة تصبغها تاخذ هاي النوعية. هذه بيها مزدوج، بيها عصارتين جوا بداخلها. شوفوا عصارتين والأكسجين والماسك، وبيه حتى سيروم. هذا سيروم من تخلصون من الصبغة وتغسلوها تخلون السيروم على الأطراف الشعراية حتى لا تتعب. هواي أكو من الأصباغ مزدوج. Birkaç tane koymuşlar. هذه هم عليها عروض 94 صايرة 65، نص السعر. هذه الماركة كولستون عليها عرض. هاي كولستون هم حلوة الصبغة. هاي ألوان نحاسيات، هاي الفوق فواتح. نجي هنا على الشامبويات. Senin gözlüğün var bak, siyah var. Kırmızı var. بنات أنصحكم بهذا الماسك، كلش حلو للشعر التعبان الضعيف الباهت المتقصف، كلش حلو هذا الماسك. بيه عدة ألوان، بس هذا أكثر شيء للشعر التعبان لون الأصفر. هم عليه عرض من 173 إلى 86 ليرة، هم خوش عرض حلو. أخذ لي واحد. هذا الشامبو طبعا، هذا الشامبو هم كلش حلو، أنا أستخدمه بالقهوة، هم كلش حلو هذا الشامبو. بنات كل وحدة تعاني من تقصف وهيشان وتعبان شعرها كلش كلش. طبعا هذا كلش حلو الماسك. هذا الماسك مو يستخدم بالحمام، هذا يستخدم قبل الحمام. شوفوا سعره، شوفوا 349 صاير 159، يعني 160 ليرة، فرق هواي هم بالنص. شوفوا نص السعر. بنات تركيا اللي موجودة بتركيا تاخذ من هذا العرض، لأن هذا الماسك كلش حلو. هذا يستخدم قبل الحمام، أنا ترجمته وشفته يستخدم قبل الحمام، تبقي على شعرك لمدة ساعة، ساعة ونص، وبعدها تغسلين شعرك. من أول استعمال مال راح تشوفين الفرق، كلش حلو. أنصحكم به بنات اللي بتركيا، ياخذوا له سكرين وخذوا له اللي شعرها تعبان. Tam bak ya. هاي هنا الشاور، هاي هنا المنظفات مال الحمامات العفو، ومعطرات الملابس والتايد. بنات هاي هم العفو كلش حلوة، تاخذوها للحمام، بها عطر، تخلي عطر بالمكان. وهسه راح نصعد بالقسم الثاني اللي هو العناية بالوجه، من سيرومات، ماسكات للوجه. هي عشرة الدرج. نجي بنات هنا الفرج. هاي هنا قسم الرموش. هاي هنا أقلام الحمرة، هم مسوين عليها عرض من 129 إلى 100، العفو 64. باستال، هذا القلم كلش حلو. Kayıt yapmak yasak mağazada. هاي الأقلام الحمراء باستال هم كلش حلوة، هم عليها عرض من 129 إلى 64. طبعا هذا اللون هسه دارج، هذا اللون. خلونا نشوف لكم رقمه شقد. رقمه 38، شوفوا 38. هذا هسه دارج اللون موديله، هم عليه عرض. بنات وهذه صابونة كلش حلوة، سعرها 30 ليرة. صابونة حليب الحمار، طبعا هاي مشهورة، تبييض ونضارة، كلش حلوة، مجربتها أنا، راح أخذ لي واحدة، سعرها 30 ليرة. بنات هذا الكولاجين هم عليه عرض من 125 إلى 62. هواي بنات سألوني عنه. هذا بيه نوعين، بيه ال hyaluronic acid، النوعية الثانية خلصانة طبعا، هذاك يصير لونه أصفر منه، ذاك بالكولاجين طبعا خلصان، ما باقي عبن عليه عرض. كلش حلو للبشرة، نضارة ويصفي ويمنع التجاعيد، كلش حلو عليه عرض. هاي هنا ماء الورد، هذا أنا أخذ من هذا لأن هذا 250 مل، سعره من 29 ليرة إلى 14 ليرة. أكو بخاخ، هذا علبة تبخين على وجهك، تخليه بالثلاجة، تبخين الصبح وبالليل، يغلق المسام، هذا كلش حلو. اللي تعاني من المسام هذا يفيدك، يغلق المسام. بحجمين، بهذا الحجم وبهذا، هذا صغير، هذا 100 مل إذا تشوفون، هذا 250 مل. اللي بشرتها دهنية هذا الغسول يفيدها، هذا الغسول للبشرة الدهنية، شجرة الشاي، حجمه 250 مل، هم مسوين عليه عرض من 140 ليرة إلى 70 ليرة. هذا الغسول للبشرة الدهنية، وهذا هم للبشرة الدهنية، بس هذا للجافة. بنات هاي السيرومات هنا، هاي السيرومات كلش حلوة وطبيعية، هم عليها عرض 50%. أحسن واحد هذا كولاجين وفيتامين سي، يعني مخلوط اثنين، الكولاجين والفيتامين سي. هذا حتى يستخدم مع جهاز ال Dermapen لأنه سائل مائي مو زيتي. كل أنواع البشرة طبعا، هذا نوع، هذا هم حلو. هنا بالترجمة يكتبوا لكم ويا نوع البشرة. Kanka ona getirmeyecek ki zaten. Şey de getirecek. هذا شد للمسام، شوفوا يعني هاي الصورة هنا، هذا شد وهذا للمسام، وهذا بالذهب 24 K gold، هذا هم حلو، هم عليه عرض حاليا، سعره من 349 ليرة إلى 174. بنات هذني ماسكات اللي يسوي تنظيف بشرة بالبيت، يفيدنكم هذا الماسك، تخلوه، هذا كولاجين وهذا بالصبار، لكل أنواع البشرة. وهذا للتصبغات. لكم سعره من 343 ل 171 حاليا. طبعا بنات اللي بتركيا، روحوا على جريتيز، حاليا نسوي عروض 50%، بالنص الأسعار. هذا هو المرطب، فد شي خيال للبشرة الدهنية، نوتروجينا، هم سعره 250 كان، هسه عليه عرض 125. كلش حلو للبشرة الدهنية، يعني ممنوع للجافة والحساسة، الدهنية فقط، لأن أنا بشرتي دهنية ومجربته. هذا الماسك أيضا هم حلو، ماسك بالبيض، هذا هم اللي تسوي تنظيف بشرة بالبيت، هم يشد، كلش حلو. هذا النيوتروجينا هم بي مرطب وهم بي سيروم، نفس النوعية. شوفوا السيروم هم عليه عرض، نفس السعر 125 ليرة حاليا، كان 250. شوفوا بال hyaluronic acid، ترطيب عميق ينطي البشرة. بنات، شو تحبون اسألوني عن جراتيس، شنو تحبون اسألوني وأنا أجاوبكم إن شاء الله بالتعليقات. هاي هنا الزيوت، زيت اللوز وزيت شجرة الشاي، زيت البرتقال، زيت الثوم، كل أنواع الزيوت هنا عليها العرض من 30 إلى 18 ليرة.